انها بتحبني كثير. سلام. السلام عليكم، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وتحدي جديد. زمان عن التحديات، اول فيديو بالقناه مع بابا. خلاص او تحدي بالقناه مع بابا. لا ما سوينا تحدي قبل ما هيك. حاولتوا تحدي؟ لا تحدي ما سوينا. اوكي اتحدوني. المهم كان يطلع من فلوقات بابا كثير، بس ولكن هذا اول فيديو خاص لبابا. بالضبط. اليوم اليوم يا جماعه عندنا تحدي الاسئله الصعبه، هيك اسمه صح؟ المهم اليوم عندنا مجموعه اسئله انا وعصومي حابين نسالها لبابا. تفضل. هاي الاسئله طبعا احنا يعني حتى احنا مش عارفين اجوبتها، واغلب الجمهور ولا انا. اوكي. واغلبها كمان يعني راح تكون حساسه وقويه. نعم. فاليوم راح نسال بابا اسئله قويه جدا. 12 سؤال بالضبط. راح نشوف شو اجوبته. المهم جاهز عصام؟ جاهز بابا؟ انا اللي جاهز. يلا. مجموعه اسئله راح اسالها انا، ومجموعه اسئله راح يسالها وليد. اوكي يلا يلا. عصام يبلش اول سؤال. اوكي، اول سؤال ندخل بالقوي على طول. بالضبط. عمره ابوك طردك من البيت؟ ابوي انا. والدك اللي هو جدي سيدي. الله يحفظه. الله يعافيك. والله عمره طردني من البيت. يعني عمره ما طرد. مش هيك السؤال. كم مرة طردك من البيت؟ لا والله جد كم مره طردك من البيت؟ وصراحة مش عارف ده عندهم يعني هيك بنعرف انه سيدي جدي كان يطرد مول. لا مش طرد تأديبي طرد تأديبي. حبيبي طب شو الاسباب؟ يعني ايش اقوى سبب طردك عشانه؟ مش كنت مرات مثلا يكون عندي امتحان او شيء. أي نعم. اوكي. فانا يعني بعد اخر الليل مثلا اطلع مع الشباب اتعشى. سهرة خفيف. خفيفة. فاجي على البيت متاخر. جميل. وكنت يعني احاول ادخل البيت تجسسا او مش تجسسا بيسموها تهريبيا. تهريبيا هيك خفيف. ايوه اعمل هيك افتح الباب بس كان باب بيتنا دائما فيه في صوت. صوت. بابا قديم هاي زمان. كان صيدك. بس كان دائما تصيدني يعني هذا كان السنسور تبع الباب. اي وحده طبعا اشياء كثير بس في يعني قصص كثير. طيب انا عندي سؤال. بس لا طبعا كان حنون بعدين يعني أكيد. مباشرة الى الان. اسبوع يصير يدور علي. طيب السؤال اللي بعده، هذا سؤال يعني هيك شوي عادي، حابين نعرفه احنا عصوم ووليد والجمهور كمان كله. تفضل. شو طموحك؟ طموحي شوي جدي السؤال حسن. يعني انت ثابرت وتعبت وعملت قناه طيور الجنه، عملت حتى مو يعني قناه طيور الجنه، قنوات طيور الجنه. منصة طيور الجنة. بالضبط. صار يعني. عندك قاعده جماهيريه ضخمه، نجاح الحمد لله عالمي جميل كبير، يعني 11 سنه. يعني هو شو طموحك بعد هيك؟ هو الطموح الاكبر الحقيقه انه يعني تتحول طيور الجنه الى منظومه او امبراطوريه إعلامية. جميل. بتوصل رساله ساميه حقيقه لاجيال متعاقبه. حلو. من الطفوله الى الشباب الى حتى ما بعد ذلك، عرفت كيف؟ بحيث تصبح فعلا ملاذ لكل من يتابعها باشكال مختلفه، مع الانتباه للتطور اللي عم يحصل في عالم الميديا يعني. فالطموح ان تتحول هذه مثل ما قلت ان شاء الله انه تصبح منظومه وامبراطوريه كبيره تبقى تنشر الخير وتنفعنا في الدنيا والاخره. اكيد ان شاء الله. عصم على السؤال. دوري حج. كيف جواب جدي لا صراحه. قوي لا قوي. انا ايش يعني سؤال هيك. يلا تفضل. سؤال هيك. ندخل عند وين؟ عند ماما. اعطينا سلبيات بماما. بدنا سلبيات قويه ماما. سلبيات قوية في ماما. نعم. بدنا جواب صريح ودقيق. ايوه عشان الجمهور يعرف ايش يعني. أكبر سلبية. أكبر سلبية إنها بتحبني كثير. لا قوية. لا بدنا إذا جد سلبية أو يعني هيك سلبية أنت بتحسها موجودة بماما جد. السلبية ما بتعجبني. ما بتحبها. إنها يعني يعني بترهق نفسها بشكل كبير. وتتحمل هموم الآخرين بشكل أوفر يعني زيادة عن اللزوم. سواء أولاد أقارب كذا فهي بتعرف منشغلة في يعني تربيتكم الرعاية وتربية أبوكم. وفي العمل الإعلامي تصوير ومونتاج وإخراج إلى آخره.
يعني ترهق نفسها بشكل كبير. هذا يمكن ربما سلبيات حياتيه. كل ابن ادم خطاء، خير الخطائين التوابون. كل واحد فينا يعني له سلبيات يعني بيعصب احيانا، بيكون مبسوط احيانا، بنكد الى اخره، لكن ايجابيات ماما اكبر يعني. لا شك كيف. فتحيه ل ام الوليد. طبعا هي لسه ما شافت الفيديو، فحتشوفه بس ينزل على اليوتيوب ان شاء الله. فتحيه لماما. بس هي ورده يعني عزة نظيرها، بتلاقيها شوي مكان صراحه. اكيد الا عشان نفس المنطقه حوالينا ممكن. طيب السؤال اللي بعده وليد. طيب اعطينا سلبيات فينا انا وعصومي. شايف الباراشوتات اللي طايره فوق قدامنا في البحر الجميل في انطاليا. طبعا يا جماعه احنا ما خبرناكم، احنا الان في انطاليا ونصور فندق حاليا بنصور علشانكم عشان ننزل لكم هذا التحدي الجميل. المهم نرجع للسؤال. ايوه. اعطينا سلبيات فينا انا وعصومي. شايف عدد الخيوط اللي في كل باراشوت؟ جماعهم واضربهم 200. لا مش يعني خلينا نحكي بعض السلبيات. ملاحظات. انتم عندكم ايجابيات كثيره، بس من سلبياتكم صراحه انه عندكم احيانا بيكون خلينا نسميها خربطه او لخبطه او غلبطه او خطا بشو في ترتيب الوقت. عرفت كيف؟ اوكي. فبتتضارب عندكم احيانا الاولويات. صحيح. شلون؟ سلبيه بنعيشها كلها، حتى ما في انا يمكن معكم احيانا السهر متاخر. صحيح. كيف بنعكس سلبا على ادائنا في النهار يعني. صحيح. هاي من ضمن الاشياء. سلبيات اخرى يعني مش ما بيحضرني شيء معين يعني واضح بالشو اسمه. احيانا بيكون كيرلس، يعني كيرلس اللي هو لا مباليه. احيانا صحيح. طبعا هو ما شوف انا مش بوجهك والله، ما بدي اجاملكم يعني. انتوا زي اولادي يعني. زي اولادي طبعا، زي ابونا يعني. بس انه انتم احيانا ما بيكون كيرلس بقدر ما هو بيكون خلينا نسميه عدم انتباه. صحيح. عدم تركيز في النقطه الفلانيه او بتزاحم الاشياء ببعض، انه زي ما بتحكي لواحد بتساله 5 اسئله رياضيات بوقت واحد. حقيقه صحيح. وانا بعرف بقول لكم يعني قدام الجمهور انه انا اللي بطول لكم بطول راسكم مرات. بالعكس، بس انا بكون حريص على انه شو اسمه، انه يعني خلينا تتعلموا مهاره اداره اكثر من قضيه بوقت واحد الى حد ما، وتحديد الاولويات. هاي ترى مهاره سهله، بتلاقيك انت طبيعي تلقائي. مثلا بدنا نترك الفندق هلا احنا في ناس عادي بيطلع بس يوصل دارهم او بلادهم بتلاقي رجلها نص ضعيفه فيها مثلا. صحيح. لسه فرده من الشوز، لسه مش عارف ساعه. صح. هي بس مجرد مهاره تدري انه تشيك. احنا بالاغاني شو بنطلع افتح الجرار كذا، اعمل تك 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 تك، واحد تشيك 1 تشيك 2 خلصنا. زي مرة صاحبنا بدون ذكر اسماء ابراهيم حسام طلع المطار ناس جوازه. طبيعي. هذا جوازه يعني. لا جواز سفر. جواز سفره معوش تليفون، معوش نت، معوش مش نقطة تواصل. طبعا الحياة مرة واحدة. حلو. فمثلا فهي بتصير بعدين انه حكيت لك مهارة حياتية بكل تفاصيل حياتك. اكيد. بس تلاقيها منظمة مرتبة سلسة حلوة، مع انتباه انه ايش قلنا حكينا جل لما لا يسوء كل انسان بيغلط. صحيح. وبيخطأ، لكن انت بتقلص نسبة الخطأ. صحيح. كلام منطقي. وفي قضايا مرفوض فيها يعني من كثر دقتها بنقولها بنسميها احنا بالمصطلحات الاداريه انه هاي مثل خبير المتفجرات. كم مره مسموح له يغلط؟ مره واحده ولا مره والله صح. المره الاولى خلاص بخسر. صحيح. هاي طبعا السؤال اللي بعده عصور. اوكي. كم مره فكرت في الزواج؟ الزواج مره ثانيه؟ لا ولا قبل؟ مرة ثانية قبل يعني هذا من سؤالين حينفصلوا لقسمين. سؤال ملغوم. كيف بدي اجاوب عليه؟ اللي اول شيء قبل ما اتزوج. قبل ما اتزوج بصراحة يعني الو كنسل السؤال. كذا مرة يعني كنت أنا أبحث، عرفت كيف؟ أوكي. ويعني أتقصى أول شيء تزوجت كم كان عمرك؟ كان عمري 27 تأخرت. 27 أنت من متى بلشت؟ 24. يعني أنت قعدت 3 سنين تفكر بالزواج. يعني أشوف ناس هون حلو. الوالدة كانت تشوف لي، نسأل هون أصدقائنا إلى آخره. بعد الزواج يعني الزوج الثاني فكرت تتزوج؟ فكرت أتزوج الزوج الثاني. هذا مسجل؟ لا شو سجل كثير. شوي.
بعد الزواج نعم. اتزوج مره ثانيه. يعني صراحه لا يلدغ المؤمن من جهل مره ثانيه. اوكي هذا حلو. لا والله بس ما فكرت. ما فكرت لا بالمره. انا موحد. لا اله الا الله. لا اله الا الله. اول شيء انا موحد. 2 ما في داعي يا اخوان. قولوا لي ليش؟ ليه؟ لانه ماما مش مخلياني محتاج شيء. الله بارك. تحيه يعني احيانا بحتاج بس لا حلو. يعني مكفي وموفيه، لكن هلا اللي نفس البشريه طبيعتها هذا كلام خارج النص. النفس البشريه طبيعتها، وهذا يعني شيء يعني جائز شرعا، عرفت كيف؟ لكن ليس هناك ما يدعوني للتفكير مره. ليش متلمح انت؟ انا بقول لك انها محاضره في عالم شو اسمه. طيب ليس لك ما يدعوني. لا ما فكرت. ما فكرت بعد الزواج انك لا ولا هلا وقت الهوش والطوش وكذا، وهذا بصير الله الواحد لازم كذا. لا ولا اشهر زي بابا دائما صريح معي. وهذا خلاص ملينا وتعبنا. صحيح. بس لا واقع الحال لا. طيب هذا سؤال برضه قوي. عمرك فكرت تبيع قناة طيور الجنة؟ شو؟ عمرك فكرت تبيع قناة طيور الجنة؟ ايش ابيعها؟ واذا ايش واذا ليش واذا لا ليش؟ يعني اعطينا اسباب. بالضبط. اول شيء فكرت ابيعها، لا ما ابيعها لانه هذا المشروع اساسا هو مش مشروع بزنس. صحيح. هلا هو قد يكون انه مشروع فيه ايراد وعليه تبعات التزامات ماليه. صحيح. كاي مشروع في الحياه. طبعا عرفت؟ انا مش عامل مسجد يعني في النهايه. صح. انا عندي مشروع ببسط فيه رساله ساميه راقيه لها علاقه بتربيه الاطفال والاجيال. صحيح. وهذه المنظومه او هذه المؤسسه الاعلاميه بحاجه الى مصاريف وتكاليف. اقمار صناعيه عندنا ملايين الدولارات، وعندنا رواتب موظفين ومخرجين وفنيين والى اخره واداريين، وعندنا مكاتب، وعندنا مصاريف سفر ومصاريف طبعا انتاج ومعدات واستوديوهات كل شيء. صحيح. هذه تكاليف يغطيها الاشياء الاعلانات او ايرادنا مختلف من اكثر من مكان تجاري. حلو. فما فكرت تبيعها. فاساسا هي مش بزنس، لا هو البزنس تحصيل حاصل يعني صافى فيها. فهي مش عاملين احنا بزنس بقاله. بداية القناة اصلا ما فكرت. ما احنا اصلا بلشنا بامكانيات. لو عرض عليك هلا انك تبيعها ما ببيعها. لا ما ببيعها لانه هي مشروعنا. هي رسالة. صحيح. عرفت شلون؟ يعني لو قلت لي والله تبيع سيارتك بحكي ممكن ابيع سيارتي عشان بدي اشتري سيارة ثانية او غيره. بتبيع بيت ممكن ابيع بيت. بتبيع بضاعة بتبيع بقالة على فرض. صحيح. بس هو اساس الفكرة يعني ما نشأت تكون بزنس. في ناس تقول لك حكي سيبك عمي هذا بزنس. لا لو بزنس كان بلش براس مال، احنا بلشنا بدون راس مال. صحيح. وحكيت لك اساسا حتى اللي بده يتعاطى معها كانها سلعه او كانها بضاعه او مشروع تجاري ما راح يكمل لانه قائمه على فكره مثل ما حكيت. صحيح. هذا بالنسبه لانه حكيت السلبي والايجابي. ليش طيب. السؤال اللي بعده. تفضل. عمرك فكرت؟ عمري انت عمري. حلوة. بالله ما خليك والله خليك ما في بعدك. المهم في الوقت الحالي انا وليد. في الوقت الحالي انا وليد خف ظهورنا على قناه طيور الجنة بالكليبات، فهل فكرت انك تشيلنا انا وليد من القناه؟ اول شيء ما حدا بيشيل حدا. صحيح. يعني اقصد ان الانسان بيفرض نفسه بنفسه بابداعه طبعا بطاقته. فهمت شلون؟ ويعني اي حدا حتى في منظومه طيور الجنه في الغالب هو قرر السلام عليكم وعليكم السلام. صحيح. يعني طيور الجنه ما في حط طلع منها من خلال انت قلت له خلاص يلا. لا انا ما يعني في النهايه في حدا مثلا والله مثلا بيكون كبر بالسن او غيره او حدا بيكون اما في الغالب انه كل واحد بيخط طريقه قرر لحاله. صحيح. هلا يمكن ما يعجبه عجبه كان عاجبه بطل يعجبه بطل يستفيد كان يستفيد. هاي قضايا تخص كل واحد فيه. صحيح. مركب وماشي. جميل. انتوا طالما بتعطوا تقدموا والعطاء مش فقط اناشيد يعني احنا اساسا انتوا عارفين انتوا كاركترز اكثر منكم مغنيين او منشدين او مؤدين او غيره. عرفت كيف؟ فانتوا خططوا طريق في اليوتيوب كيوتيوبرز شيء جميل وبقي لكم بصمتكم حتى عند الاطفال الصغار وما زالت الحمد لله للان بفضل الله. وعندكم انا معلومات وفي كليبات قادمه. صحيح. بالضبط. وبالتالي اذا لا ننقطع لا ما في انقطاع. ليش يعني حكيت لك دائما انتم في لكم بصمتكم ولكم جهدكم ولا رسالتنا فاحنا شغالين. هذا مشروعكم جميعا وشو كل واحد في تحت مظله طيور الجنة. اكيد ان شاء الله. طيب السؤال اللي بعده. ايوه ليش سميت؟ لا حسن تحت ايدك. والله اصعب من الاسئله العلميه. لا عادي. تفضل. ليش سميتني وليد وليش سميته عصومي او المعتصم بالله؟
انت سميتك الوليد. الوليد انا الوليد. ليش؟ عرفت كيف؟ لانه قلت بتخلف واحد بيطلع اسمه خالد، طلع لنا سيف الله المسلول خالد بن الوليد. الله اكبر. كيف بس؟ كيف بس؟ هو احكي لك شغله، احنا اساسا حتى لما كنا يعني في الكويت في الخليج في اسماء متعارف عليها. صحيح. هيك كانت كنيه اي نعم. خالد ووليد، وليد بو خالد، وليد بو خالد، احمد بو شهاب، مثلا فلان محمد بو جاسم، يعني وهكذا. فهمت شلون؟ يعني فاحنا عشنا الاجواء هذه. اول شيء. ثانيا يعني في نماذج الوليد بن عبد الملك بن مروان من النماذج الإيجابية في تاريخنا الإسلامي. حلو. شايف؟ وقلت لك إنه يعني الاسم حلو موسيقي. صحيح. ثانيا هذا الوليد ولد معه كثير من الإبداعات في طيور الجنة. الله. والوليد نفسه جاء مبدعا أساسا الله. منذ نعومة أظفاره. الله. أي نعم. أما المعتصم بالله ليش ما اعطينا حقيقة الاسم. لا لحظة. هذا المعتصم بالله حسناه كثير ملتزم. لا لحظة. احنا أول شيء عصومي أنت كنت بدك تسميه اسم ثاني. كان اسم وفي حدا ثاني سماه. يعني مش أنت اللي سميت. أنت شو كنت بدك تسميه عصومي؟ والله كأنه مش عارف. المثنى اوكي. او المثلث او المثنى. صحيح. طيب ومين سمى المعتصم؟ صراحة ليش سميته المثنى انا؟ ليه بدك تسميه المثنى كله؟ كان في شارع اسمه المثنى عندنا بالكويت. كان فيه مطعم كنت بحب اشتغل. اوكي. فحتى يضلوا في الذاكرة مطعم يعني شارع بعز على قلبك. اوكي. تخيل موقف بطل تسميه موقف هذا. الموقف. طيب. بعدين ماما سمته المعتصم بالله. كنت انت مسافر طبعا. كنت انا مسافر فعلا في رحلة عمل. هم كانوا مختلفين على الاسم. بابا بده المثنى وماما بده المعتصم بالله، فبابا سافر بده المعتصم بالله. ماما استغلت غيابي. انا سامحتها. نعم. السؤال اللي بعده. والمعتصم بالله هذا اللي سجدت فيه امرأة. صحيح. ومعتصماه. نعم. فأرسل لها جيشا ليرشدها بعد أن اعتدي عليها. صح. والشاعر بيقول رب ومعتصماه انطلقت الله ملء أفواه الصبايا اليتم. الله. لامست أسماعهم لكنها لم تلامس نخوة المعتصم. الله أكبر. هذه في كومبرز جميل في واحد متخبي جوا. هذا البيت هذا من الاشياء القصائد اللي كنت زمان احفظها انا. جميل. كانت تحكي عن واقعنا الاليم. صحيح. كثير من الناس والنساء يتعرضن للاضطهاد والقهر في الحروب والمآسي في الدول للاسف خاصه العربيه والاسلاميه. فكان الشاعر يقول هاي رب ومعتصماه انطلقت. يعني ليش السجد ومعتصماه واسلاماه وفلاناه رب ومعتصماه، يعني قياسا على استغاثة المرأة التي استغاثت بالمعتصم وحرك لها جيشا. شايف كيف؟ ليدافع عن كرامتها او ليلبي استغاثتها. فلامست هاي ومعتصماه انطلقت منها ملء افواه الصبايا اليتم. يتم بعدين لامست أسماعهم سمعوها هؤلاء الكبار لكنها لم تلامس نخوة المعتصم. ما حركت في نخوة المعتصم. مش حولنا لكم اياها. لا حاجة مطولين يا اخوان. يلا باقي نروح نسبح. يلا هلا. لا خذ راحتكم والله عازمين على الغداء. اوكي سؤال قوي هلا هذا كله مش قوي يا فوتنا بالحيل. انا لازم اطلع على الكاميرا وطلع بحر صار لي ساعة. لا عادي خذ راحتك. اوكي تفضل. متى ممكن انك تفكر تزوج وليد؟ طيب اوكي ممكن ازوج وليد. شوف يا جماعة الخير صلوا على النبي. اللهم صل على محمد. أنا الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. صحيح. إنه غض البصر وأحسن الفرج. صحيح. أنا مع هذه الدعوة. حلو. نعم. أي إنسان عنده قدرة الباءة أو الزواج، قدرة على الزواج النفسية والمادية والاجتماعية والنفسية وكل عنده قدرة فليتزوج. وأنا مع الزواج المبكر على الإطلاق. صحيح. وحتى اللي يعني ظروفه المادية بسيطة. صحيح. في ناس تقبل. صحيح. وفي ناس تفهم أقلهن مهورا أو مهرا أكثرهن بركة. بداق ناسه. طبعا في للأسف في ظروف
كثيرا صعب تواجه الشباب، برضه غلاء مهور وتكاليف حياته الى اخره، لكن اللي يستطيع اللي عنده قدره انه يتزوج مبكرا فليتزوج. قصه انه خليني اجرب شويه واستمتع بحياتك ما في، هو الانبساط بالحياه مع حليلتك. صحيح. فانا الوقت اللي بيحكي فيه وليد انه انا الان مهيأ للزواج وارغب بالزواج وقد وجدت ابنة طيبة تنكح المرأة لأربع وجدتها ووجدت فيها صفات طيبة وإلى آخره، فأنا بقول لك مبارك يا أبا خالد. الله يبارك فيك. يعني لو جيت لك بكرة قلت لك بدي أتزوج حتزوجني؟ بزوجك مع المحافظة على تحصيلك العلمي حتى تاخذ الشهادة الجامعية. صحيح. وبنفس الوقت ممكن في وقت واحد تعمل بالانس او توازن. يعني في وقت قريب ولا في وقت بعيد؟ هون السؤال. والله انا ما عندي مشكله بصراحه، يعني لا تورطوني الحين، انا ما عندي، انا جاهز بعطيكم فر. ادعوا له انه يتجوز، شاب حابب يتجوز ادعوا له يتجوز قريبا. اخر سؤال وليد. انا عندي صح جاوبت الجواب ولا؟ صحيح. لا صحيح جاوبت الجواب ولا سالت السؤال؟ اللي هو مش مشكله. اوكي. لا ما بصير اقول؟ لا ما بصير. هي اللي جاوب هو ما اوكي. وين ممكن نعيش كلنا مستقبلا؟ يعني ما بتفكر في دولة معينة في بالك ممكن نعيش فيها؟ والله أنا عالمي ليس لي أرض أسميها بلادي. الله انكم كل البلاد أحبها، هاي خاصة بلاد المسلمين، عرفت كيف؟ أي مكان انتم بتقرروا كمان. احنا شعارنا في العمل في الحياة الاجتماعية وأمرهم شورى بينهم صحيح. فانتوا اذا شفتوا انه والله شو رايك ويولكم في تلك البلاد او فيها ايجابيات معينه اكثر من غيرها، فبنروح لها. اليوم انتم حابين تبقوا في هذه الدوله كلها خير، كلها خير وبركه. طبعا عشنا في بلاد عربيه طيبه جميله وما زلنا كيف وسعيدين فيها وباهلها وبناسها وتعاونهم، وبدكم تروحوا في كمان خيارات اخرى. تركيا بلاد طيبة كمان، أحد الخيارات موجود كمان قد تفكروا فيها وفيها خير وفيها كمان مجال العمل خاصة في العمل الإعلامي. فيعني الخيارات مفتوحة. جميل. إحنا الآن يعني هينا بنفكر يعني وندرس الفكرة، عرفت شلون؟ بس تقرروا وبتواصلنا مع الناس. احنا دائما ان شاء الله تعالى قريبين ما دون على قيد الحياه ان شاء الله، وهم قريبين منا واحنا بنحبهم وان شاء الله تعالى هم بيحبونا ان شاء الله. واحنا بشر بنغلط وبنصيب. صحيح. فان اصبنا فان اخذنا اخطانا من انفسنا وان اصبنا فمن الله عز وجل. صحيح. لان اخطانا من انفسنا والشيطان. و انا يعني بحييكم على هذا اللقاء اللي والله احنا باغتوني فيه، سعيدين والله جدا في شو اسمه. وانا لانه عندي مشروع سباحه مع بعض كلنا مع بعض، انا كنا رايحين نسبح. اي نعم. فبس ولا انا يعني كنا كملنا اسئله ثانيه في ممكن نعمل اجزاء اخرى من الاسئله اذا كمان هو الجمهور الحبيب بحب. صحيح. اذا حبوا يعمل فقره ثانيه حاضرين. احنا اول شيء اعطونا لايك اذا عجبكم الفيديو بدايه عشان نسوي جزء ثاني، واكتبوا لنا تحت بالكومنتات ايش في اسئله ممكن نسالها لبعض المره الجايه، او اي اسئله جادوا اياب جنى اي حدا حابين نسوي معه فيديو نساله. صح. نباغتوا بالاسئله فاكتبوا لنا تحت بالكومنتس ان شاء الله. سعيدين فيك حد. اهلا وسهلا فيك، حياكم الله. يا مرحبا. وهيك بنكون وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد. ولا تنسوا تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، راح تلاقوا الرابط تحت بالدسكربشن. ونشوفكم بحلقات ثانيه ومع السلامه.